فلا تسقط من هو دونك فيسقطك من هو فوقك. هكذا قالها سيدنا ومولانا أبي عبد الله الصادق عليه الصلاة والسلام موجها أحد أصحابه وهو عبد العزيز القراطيسي، قال: أي هذا العبد وهذا الراوي، قال لي أبو عبد الله عليه الصلاة والسلام: يا عبد العزيز، إن الإيمان 10 درجات بمنزلة السلم. الإيمان 10 درجات. شلون السلم؟ يقول له الإمام، يريد يوصف للحال حال هذه المقامات وهذه المراتب. بمنزلة السلم يصعد منه مرقاة بعد مرقاة. يعني شلون احنا بمصطلحنا العرفي باية بعد باية، ان صح التعبير، رقي من بعد رقي، كمال من بعد كمال، مقام من بعد مقام، كيفما شئت فعبر. يقول: فلا يقولن صاحب الاثنين، يعني دير بالك، يقول هذا أحدهم يقول: فلا يقولن صاحب الاثنين لصاحب الواحد: لست على شيء حتى ينتهي إلى 10. يعني صاحب الاثنين لا يقول هذا صاحب المقام الأول، شلون نقول أبو الباية الثاني لا يقول له أنه اللي صاعد بالباية الأولى أنه أنت ما عندك شيء، أنا أحسن من عندك. وكذلك أبو الباية الثالثة يقول للثاني وللأول أنه أنتم ما عندكم شيء، أنا أحسن منكم. كذلك الرابعة، كذلك الخامسة، كذلك حتى أن يصل إلى 10، ويقول لهم أنه أنتم لستم على شيء، أنا أفضل من عندكم. هذا في المرتبة 10. شوف الإمام ماذا يقول، لاحظ، شوف الخلق، شوف التربية، شوف التهذيب، سبحان الله. شوف النصح من أئمة أهل البيت، وين يفكرون وإحنا وين نفكر. قال: فلا تسقط من هو دونك، لا تسقط هذا اللي هو دونك، دير بالك، بالعكس نصحه وجهه، اخذ بإيده. فلا تسقط من هو دونك فيسقطك من هو فوقك. يعني انت ما دام انه تريد تسقط هذا اللي دونك، هذا اللي فوقك هو همين اشبيه، بالتالي راح يسقطك، فهذا مو صحيح. فلا تسقط من هو دونك فيسقطك من هو فوقك. وإذا رأيت من هو أسفل منك بدرجة، إذا لقيت لك واحد مقامه، معلومته، أعوذ بالله، التزامه، انحرافه، هو أدون منك. احنا ما معصومين، كل احنا خطائين، احنا بنو الإنسان كل احنا نخطئ، لكن خير الخطائين التوابين. إذا شفت لك إنسان منحرف عن جادة الصواب، إنسان يرتكب المعاصي، إنسان يرتكب الذنوب، اخذ بإيده، هذا هم خيك، اخذ بإيده قربة إلى الله، نصحه، انتشل مما هو فيه. يقول: وإذا رأيت من هو أسفل منك بدرجة فارفعه إليك برفق، رفعه برفق. شفت شلون تعبير دقيق، شلون تعبير أخلاقي من الإمام، يقول هذا أخيك، هذا اخذ بيده، جذبه مما هو فيه، لا تعوف أنه يذهب إلى المستنقع وإلى الحضيض ويتسافل يوما بعد يوم وانت تستطيع أن تأخذ بيده. اخذ بإيده قربة إلى الله. شي يصير يعني؟ نصحه، وجهه، هذبه، حتى وإن كان بعيد هو عن الله، لكن قد كان تجيبه إلى الله، جيبه بالنصح، بالكلمة الطيبة، بالأمر بالمعروف، بالنهي عن المنكر. لعله غافل، هذا مرافق له جماعة أجلكم الله سرسرية، جماعة مو من أهل الله، شيء أكيد ينحرف إذا ما يشوف له واحد مصلح، وواحد أنه مهذب، واحد مربي، ويلزمه إنسان أنه يوجه الطريق الصحيح، شيء أكيد يبقى هذا على غفلته، ويبقى على معصيته، ويبقى على رذيلته، ويرتكب الكبيرة والعياذ بالله. ولعله حتى يرتكب أجلكم الله ما هو أعظم من الكبيرة، كإزهاق النفس المحترمة. سبحان الله. فيا أخوان، يجب علينا أن نرتقي لهذا السلم بهذا الكمال وبهذا المنطق الذي يبلغنا به الإمام الصادق صلوات ربي وسلامه عليه، بأن ماذا؟ أن لا ننظر من هو دوننا ومن هو أتعس حال من عندنا أنه هذا نتركه، نعوفا، نقول له يا أبا ولي خلي هذا منحرف أجلكم الله. لا، بالعكس، أمد له يد العون، لعله هذا في غفلة مسكين، أنصحه، أوجهه، أربيه، أهذبه إذا بيه خير، إذا فعلا أنه كنت من أهل الإيمان.
قال: وإذا رأيت من هو أسفل منك بدرجة فارفعه إليك برفق ولا تحملن عليه ما لا يطيق، يعني ولا تحمله أنه ما لا يطيق، بحيث أنه أنت أول ما جبته تريد توجهه وتريد تربيه وتريد تنصحه، تقول له لازم تصلي، لازم تصوم، لازم أنه تأمر بالمعروف، لازم أن تنهي عن المنكر، لازم أنه تترك بشرب الخمر، لازم تترك الزنا. صحيح هذه الأمور ضرورية جدا، لكن بروية، بالكلمة الطيبة، بالإقناع، بالتهذيب. خلي يشوف هذا الأمر فيك أنت ملتزم به، هو يقينا راح يجي للطريق، يقينا راح يجي للطريق، مو بالفرض والإجبار والإكراه، لا. إنما الدين النصيحة. الدين شبيه النصيحة، هو نصيحة، أنصح قربة إلى الله. أجيب أول شيء أخذ بيده من ذاك الطريق وذاك المسلك، أشوفه شوية شوية أنه إن صح التعبير إنسان ترك ذاك الطريق، بعدين أجيبه شوية شوية أنه لحد ما أصلحه، أخلي يترقى ويتكامل بحيث يصعد السلم الذي أنا فيه، لعله حتى أنه يتجاوزني بسلالم كثيرة وبمقامات كثيرة، من حيث أشعر أو لا أشعر، لعل الله تبارك وتعالى أنا أكون سبب بأن أنقذ هذا الإنسان من رذيلة ويكون أرقى مني. وشن المانع؟ ليس ببعيد عن الله تبارك وتعالى. وهنالك شواهد كثيرة لعله يطيل بنا المقام إن أعددتها وذكرتها. ولذلك يا أحبتي يجب علينا أن ننصح أولئك الشباب، خصوصا فيما نمر عليه أو نمر به في هذه الأيام من أزمة أخلاقية، من أزمة فكر، من أزمة إن صح التعبير نصح وتوجيه وتهذيب، من انحراف فكري، انحراف ثقافي، انحراف حتى أخلاقي في المجتمع. سبحان الله، يعني حتى وصل الحال أنه يلحدون وينكرون وجود الله تبارك وتعالى. زين هذول شنو ذنبهم؟ ذنبهم احنا ساكتين عنهم، ولا هم حقيقة الأمر الواقع إذا ما لقوا لهم واحد يرشدهم من حقهم أنه ينحرفون عن جادة الصواب، من حقهم، وذنبهم علينا احنا. وهنالك روايات كثيرة بهذا الصدد وبهذا المضمار وبنفس هذا التوجه الذي أنا أتكلم فيه. أنا ما أتكلم من جعبتي ولا أطلع حكي من جيبي، هذا كله روايات، كله قرآن، كله كلام أولياء الله تبارك وتعالى. أنا شنو قيمتي؟ لكن أنا مجرد ناقل، مجرد ناصح، مجرد أنه مرشد لا أكثر ولا أقل، من بعد ما أنصح وأربي وأهذب وأرشد نفسي إذا علق بنا إن شاء الله. فيقول: ولا تحملن عليه ما لا يطيق فتكسره، يعني تكسره أنت حتى تخسره، يعني تكسره مو كسر أنه مادي، لا، معنوي، تكسر قلبه، أو إن صح التعبير تكسر أنه العزيمة اللي عنده، يريد أنه يتوجه ويريد أنه يتهذب ويريد أنه يتوب إلى الله تبارك وتعالى ويرجع إلى الله، تكسره لعله هذه الحالة اللي بيه. فإن من كسر مؤمنا فعليه جبره، إذا كسرت أنت فيجب عليك أن تجبره، تجيبه للطريق، قد إن كانت نصحة توجهه وتربيه تهذبه، لا تعوفه بعد، هذا صار في عنقك، صار في رقبتك، يجب عليك أنه تأتي به إلى طريق السلامة وإلى طريق الحق وإلى الصراط القويم الذي وفقك الله تبارك وتعالى إليه وفيه. وفقنا الله تبارك وتعالى جميعا أحبتي لكي ننصح أنفسنا ونرشدها ونبعدها عن معاصي الله تبارك وتعالى، وبالتالي نحاول أن نصلح المجتمع الذي نحن فيه، لأن هذا تكليف شرعي قد ألقاه تبارك وتعالى علينا، نحن من ندعي الدين وندعي الالتزام وندعي التوجه وندعي الحب في الله والبغض في الله.